صفية صفصوفي صفية افتح، مش هينفع كده. بقول لك دي ليله مفترجه، يعني لازم تخلي بالك مني شويه. صفية صفصوفي حبيبتي، احنا لازم نساعد بعض عشان مش هينفع كده ولا ايه؟ صفية يا صفية، عايزة ايه يا صابر؟ افتحي بقى حبيبتي، ما انت فاهمة بقى. طب يعني ايه؟ النهاردة ليلة فرحنا، طب افتحي. طب اغير هدومي. طيب تغير هدومك؟ يعني انت فاهمة بقى. ماشي. غير هدومك براحتك. يا صفية ده مش هينفع، الليلة ليلة فرحنا، انت فاهمة غلط. على فكرة الأوضة دي معمولة عشان احنا الاتنين، وانا ما بعرفش انام جنب حد الا صباح. صباح؟ لا يا حبيبتي صباح ايه بس، مش هينفع، مش هينفع خالص. انت ما حدش فاهمك ولا ايه؟ بقول لك ايه، انا مرعوبه خلقه، ما تقعدش تخبط بقى كتير علشان جتتي مش خالصه. يا حبيبتي ما احنا لما نبقى مع بعض في اوضه واحده مش هيبقى في رعب ولا خوف ولا حاجه، افتحي تطمني على طول. لا مش هفتح، عايز تقول ايه يعني؟ صفايا مش هينفع، ده كلام كبير، ما ينفعش اقوله من ورا الباب. ما انا لو فتحت هصوت ولم عليك الدنيا. لا بقى صفايا، ما هو كده مش هينفع بصراحه، عشان انت بقى من الصبح بقى عمال انا حايل وادادي وهني وادلع. بقول لك ايه، انا ما بحبش كده. يا صفايا بس انا بحب، ده انا جوزك حبيبي. ابعد عني يا صابر والمصحف اصور. لا يا صفايا صلي، مش هينفع، مش هينفع خالص والله العظيم. وبعدين يا صفايا انت لسه ما غيرتيش هدومك، ده كلام؟ لا لسه ما غيرتش، وانت مالك اصلا؟ لا ماليش دعوه. ازاي يا حبيبتي؟ تعالي بس انا هفهمك. يا نهار ابيض، ايدك متلجه كده ليه؟ سيب ايدي لو سمحت. بقول لك ايه، انت عايز مني ايه؟ لا صفايا هكون عايز منك ايه يا حبيبتي، ده انا جوزك. الليله ليله فرحنا، انت مش واخده بالك ولا ايه؟ لا مش واخده بالي، ولو سمحت اخرج بقى علشان انا بتكسف. لا يا حبيبتي كسف ايه، ده حدث تاريخي، ده انا مستني اليوم ده، انت مش فاهم بقالك قد ايه؟ حد يتكسف من جوزه؟ حلاله حلاله ياخدي ياخدي ياخدي. والمصحف لبطحك بحاجه. انت بتخبطيني بالمخدة يا صفية؟ ايوه بخبطك بالمخدة. يا صفية ما مش هينفع كده، انا مش هفضل اتاتي طول الليل، النهارده يطلع علينا لسه بحايل. هقول ايه للناس اللي جايه تبارك الصبح؟ الناس مين دول اللي جايين يباركوا الصبح؟ الناس اللي جايين يباركوا ويهنوا ويطمنوا يا صفية. يطمنوا على ايه؟ انا مش فاهمة. لا ما انت مش مديني فرصة افهمك، انت اللي اديني فرصة افهمك، هفهمك كل حاجة. مش عارف انت ما عندك كده ليه؟ لا بقول لك ايه، انا فاهمك كويس قوي. طيب طيب يا صفية، امال ايه بقى؟ انت قليل الادب على فكرة، وانا ما بحبش كده. روحي بس انا بحبك، تعالي بس ما انا هفهمك. يا صفية انا جاي اتجوز، مش جاي العب كاراتيه.